Bonsoir. Je sais que tu sais, et tu sais que je sais. Et je suis arrivé au quatrième temps des années 80-87, figurez-vous. Et je voulais vous réserver une très belle surprise, à tous les points de vue. داك الساعة ما بقاو فلوس بزاف وبقيت زعما شحال نعمل تنقنط. Et un de ces beaux matins, واحد لو فيتيرينير صاحبي اللي انا تعلمتهم تنعرفهم كلهم عرض عليا نمشي معاه نشوف الضيعه ديالو المزرعه ديالو. ملي مشيت تخلعت جبرت عنده واحد الحلوفه وواحد جوج الحلوفات صغار. مشيت نموت بالفرحه لانه عمري في حياتي ما شفت الحلوف، عمري ما شفت في حياتي داك الوجه وداك الخنفوره وداك اللهجه كيف تيهضروا داك الحلالف. جيت تقول الله يرحم والديك بيعهم لي بيعهم لي. قال لي لا قلت له لا يبيعهم لي انا باش ما حسبت عليا نخلصهم. قال لي لا هذه حبله حتى تولد. قلت له حبيتها قبل ما تولد. Pourquoi? J'ai jamais vu de cochon. Et je lance un défi à tous ces gens-là qui sont à côté de moi. Est-ce qu'ils ont jamais vu un cochon de leur vie vivant? C'est impardonnable. Est-ce qu'ils savent faire la différence entre un cochon, un sanglier et un cochon d'Inde? Si vous ne savez pas, allez à la littérature. هادشي اللي عليا لانه انا ما يمكنليش نعمل درس جامعي وانا هي تدوز فيسبوك تدوز وقتي. دونك خديت داك لي كوشون ب 4000 درهم وديتهم وانا ميت بالفرحه وطلعت نجري نشوفهم وداك الشيء وحنا شاجنينهم شادين عليهم خايفين يعضونا. فريمون ما عمري ما عرفتهم. واحد المرة داك الخدام بلا ما يدير غايه خلى الباب محلوله دار داك البويت وخرجوا تيجريو. ما تمشي حسب مشيت في الدماغ. تبعناهم باش نقبطوهم زعما حقا باش ندخلوهم للكوري. ساعه جبرت داك الحلوفه طاحت على واحد الدجاجه ميته كان جابها شكل غير تتهرب فيها. اما بدينا دابا تموت تاكل الدجاجه ميته سي امبوسيبل. صافي اللي كل ما دانيش نعس في الدار. ملي دخلت للدار ديالي تاقول صافي غدا نجبرها ميته. ساعه طلعت جبرتها عايشه. Alors je me suis dit non, il y a quelque chose qui cloche, c'est la littérature. Et مشيت للليتراتور عاد ديت لها بانه ce sont des omnivores comme بنو ادم تاكلوا اللحم وتاكلوا الخضره. اللي تاكل بنو ادم حتى هما تاكلوه. ما تنهضروش على القران وعلى الله اللي حرم علينا داك اللحوم ديالها. حنا غادي ندخلوا هي داك الشيء اللي وقع لي في داك الوقت هذاك. مني شفتهم هكذاك في داك الحاله بقيت نحضر حتى ولدت لي حلوفه. ولدت لي شحال 8 ولا لا 8 خرجوا من كرشها كل حيت يوزن 800 غرام حتى الكيلو. وجلسوا تيعلفوا فيها كعلف ما تعلف وحنا تنتفرجوا فيها. الزغبيه تتنعس على نقفتها وتخلي لهم داك البزازل تاخذوهم تنعطيوها تاكل. ولكن النتيجه اللي استخلصت من هاد القصه هي ان داك الحلوفه ماتت. علاش؟ على ولادها. بقاو يهردوا فيها حتى قتلوا باباها. Je n'ai jamais oublié cette histoire parce qu'elle m'a rendu très triste. Est-ce que mes enfants vont me dévorer comme ce que ces porcelets ont dévoré leur mère؟ ما بقاوش تيدفعوا باباها حتى تيطيحوها وتيجلسوا يحلبوا حنا تنشوفوا ذاك المنظر حتى ماتت. هذا الدرس الاول. الدرس الثاني هو دخلت بديت نقرا وتلاقيت بشي اختصاصيين ومشيت شريت ديك الساعه طاي بالعلالي من لا صوديا، شركه اللي تعقل عليها اللي كانت في المغرب. شريت من عندهم 9 ديال النتوات وذكر لان شفتهم تاكلوا الدجاج ميت وانا جيراني كلهم تيديروا الدجاج. مشينا عندهم قلنا لهم الله يخليكم ما تعاودوش تدفنوا داك الدجاج عطيوه لي انا عندي اللي ياكلوا. وفعلا داكشي اللي وقع.
بدينا تعطيهم ياكلوا الدجاج ميت، كل عشيه تنطلع نتفرج تجبرهم تاكلوه كما ينبغي. اي سو بورت تري بيان كوم فو اي موا. بداو يولدوا لي، ما بديتش غنعمل بهذاك الزمر هذاك كله بدا يولد. بدا تسقسي شكون اللي يشمني الحلوف، كلشي يضحك عليا، كان اللي تيخاف منه. واحد المره بقيت تنقلب، جبرت غارسيا في باب الحد تيبيعوا، وجبرت شي شركه في المحمديه تذبحوا تتصوب به السوسيس، بعتوا لهم 150 ريال الكيلو ذاك الوقت. تندير لهم اسبوعيا 3 الحلالف، وكتسمعهم كيف تيتهزوا في ذاك البيكوب وذاك الغوات ديالهم حتى تيخلعوك، تسمع مالا بعد كيلومترات. ولكن اللي عاود النتيجه اللي استنتج منها هي داك الحلوفات تيولدوا تقريبا 2 حتى 3 مرات في العام، وتيولدوا تقريبا بين 8 حتى 12. وداك الحلوف اللي تيخلق من كرشهم بعد 6 شهور تيعمل 100 كيلو. وتصوروا 10 الحلوفات خلاقوا، وكل حلوفه تعطي 100 كيلو من بعد 6 شهور. هي 2 طن د اللحم، كل حلوفه تعطيك 2 طن د اللحم في العام. بينما انه دجاجه بلديه تيقولوا عليها مثلا عشيتها عامين باش يوكلني ليله، ولا بحال هاك الشكل هذا. ملي تنقبطوا الكبش تيعطيك خروف ديال 20 كيلو في العام. ملي تنقبطوا البقره بعد عامين ونص ملي تطيح حبله وتتولد تتعطيك عجل تيوزن بعد عام 365 كيلو. ايوا المشكله مشكله صعيبه. علاش؟ وكان بقينا على هذا المنوال المغاربه غادي يموتوا بالجوع، لانه ما غادي يبقى لهمش اللحم ما ياكلوا، ما غادي يجبروش اللحم ما ياكلوا، غادي نجيبوهم من الخارج. Et heureusement qu'il y a eu l'arrivée du poulet de chair dans les années 70, de la poule pondeuse dans la même année, et de la dinde, bien sûr, qui ont remplacé et qui ont apporté une quantité importante de viande blanche pour les Marocains et le poisson. Et on s'est passé de cette viande du cochon qui est à prix raisonnable, à prix réduit. Oui, tout ça, c'est du passé. Mais ce que j'ai appris ce soir, j'ai été très triste. Parce que sans me rendre compte, أنا تناكل الحلوف. عباد الله، أنا عارف ديني حرام، ولكن أنت اللي تتصورني دابا تاكل الحلوف بلا ما تشعر به. هاديك كلشي تاكلو. علاش؟ سي تري سامبل. بعدا في العكار، داك العكار اللي تتشريه من هذا كله عامر بالحلوف، لانه داك الماده الاوليه ديالو مكونه من الشحمه ديال الحلوف. داك الفانيد اللي تتاكلو واللي يطيب وغزيول وتعجبك، اللي فيه لا جيلاتين لا غوم، انا ناكل لا غوم، هذيك مصوبه من لو او 411. لو او 411 هما الجلود ديال الحلوف. تفاهمنا؟ Donc, كلشي العكار. Alors, زيد tout ce qui est comprimé, gélules, داك لي جيلول اللي موجودين في الدوايات، داك القشره اللي تيديروا، هذيك ما جا من لا جيلاتين، وداك لا جيلاتين ما جا من الحلوف، من شحم الحلوف. وزيد تخلطت بحيث انه ما بقيتش نفهم. Alors, je vais dormir avec ماشي un peu de chagrin, un peu de tristesse, pour savoir, pour dire فين أنا وفين أنت، فين هو العلم ديالي وفين العلم ديالك. Voilà un petit peu l'histoire des années 87 que j'ai passé, l'année juste après la sécheresse. J'ai mis le halouf en marche, je suis arrivé à 100 têtes, mais après j'ai eu des problèmes génétiques parce que عندهم أب واحد، donc ما يمكنلوش يولد بلا قياس، بدات يموتوا لي وتفكيت منهم وتفكيت من هذا المشكل. ولكن كانت عندي تجربة كبيرة، تعرفت على عدد ديال الأمور في الحياة، وتعرفت على عدد الناس اللي كانوا تيبيعوا ويشروا فيه، وتعرفت على الحلوف وعرفني حتى ذاك الحلوف عرفني على لو sanglier. Je reviendrai après parce que j'ai fait aussi l'élevage du sanglier. Oui, c'est vrai. Qu'est-ce qu'il me reste? Le cochon d'Inde. Le cochon d'Inde, est-ce que c'est un cochon? Et ceux qui veulent savoir, ils vont me le demander et je répondrai. Et comme je vous aime, je vous invite à bien réfléchir avant de manger des bonbons,
avant de mettre le rouge à lèvres, avant de prendre votre Danone. Je vous invite parce que je vous aime. Et je vous invite parce que vous le méritez. Mon amour, je vous le porte. Hommes, femmes, enfants, marocains et marocaines. Et vive le Maroc!